طيب يلا يا منزل تبارك وعما والبلد يا عظيم الشان سبحانك الرب الجليل يا إله الكون يا القادر الفرد الصمد رحمتك تسبق عذابك ولا عنها بديل. بمرك تهل السحابة وترزم بالرعد وبمرك الوديان من عقب ما هلت تسيل. ويل من هو يا إلهي المعروفك جحد يستحق النار يسحب على وجهه ذليل. وفاز من هو صام لله وصلى واجتهد وترنم في صلاته بترتيل جميل ويتهجد تالي الليلة كل رقد دمع عينه فوق خده من الخشية هميل. وسيرته سيرة محمد ويا نعم السدر ويا نعم السند سيرة المختار مثل العسل والسلسبيل. والحضيض اللي عرف وجهته ما مال أحد عارف الربه ونهجه على نهج الخليل. وكلمته لم تكلم مثل طعم الشهد والشهد ينفع لو كان محصوله قليل. الله لا نظرته قلت لبيه يا وجه السعد. الله لا نظرته قلت لبيه يا وجه السعد. نور وجهه لا تبسم تقل سيف صقيل. يا وهني اللي فواده خلي من الحسد ولا مشى يمشي على الحق عدل ما يميل. معتمد دايم على الله ونعم المعتمد والله الكافي لعبده ويا نعم الوكيل. يا بني آدم ترانا خلقنا في كبد قالها الله في كتابه ويا نعم الدليل. ومن بداية خلقنا لأن نوضع في اللحد والمشاكل والمصاعب مثل رمل نثيل. ويا صلاة الله على اللي بذي الدنيا زهد صاحب الأخلاق والخير والفعل الجميل. الله طيب نجيب لكم شيء ها.